واش راك تشوف فيه ملي يزيد يهبط ولا يزيد؟ والله غير بربي ان شاء الله يزيد يطلع. عواد سوق هو الصح في السوق، ما تقولي لا سمسار لا والو. هضره الزايدة والناقصه للشعب اللي ما يعرفش للمال يحكم فمه برك، حاجة ما تعرف لهاش للمال. ارواح بات معايا ليلة والله الله يسمع في الخمسة ها تولي الرجالة. كرم داير السوق والله غير مليح برك، ما نقص ب 500 600. من وقت تنقص على واحد؟ بين السمانه اللي فاتت والسمانه هاي. على الهضرة تاع اللي قالوا يطلقوا تاع رومانيا ولا على جال تاع رومانيا. اي mais بصح السومه تاعو مليحة كيما اليوم انا في 51. ها خروف بيوضي تاع السنة. ايه على بالكم باللي تاع رومانيا راه مدينو للموس مش تاع العيد. تاع موس هذاك مول العيد لا والو، اللي عينو يخدم يشمر على ذراعو. ما كانش من هذه. حنا نبكرنا الصباح وخدمنا والحمد لله والرزق على ربي سبحانه، والشعب يهضر على روحه. العيادة بداو يلقطوا ولا مازال؟ نعم يلقطوا والناس تشري والحمد لله. ماشي العياد اللي يدي للدار، العياد اللي يشري ويعاود. والله راهم يشريو، هم نعود السوق ثاني ال deuxième هم يشريو. والسوق كون يخطيه عود السوق ما كاينش شكون يساومو. دوك انت ما تعرفش تخدم في الطوموبيلات، ما تعرفش للمال، تجي ليا تقول لي قد عطاوك، ما تعرفش انت. عواد سوق هو اللي يساوم، والسوق شكون اللي يطلعوا؟ يطلعوا عواد سوق. وانا ليه ما نبيع الجملة؟ نبيع عواد سوق، يقول لك السمسار وحده، عواد سوق وحده، والموال وحده، واللي يبيع كل واحد وحده. هما مخلطينها مرة في بعضها. الشعب اللي يجي باه تهدر على المال، باه تهدر على المال، اكسبوا وعرفوا كيفاه قصة المال باه تهدروا عليه. وهذا اضحية تاع ربي سبحانه، هذه مش طوموبيل ولا بسكليت تهضروا عليها. نسقسيك سؤال تاع ايها الناس، كيفاه باه تقيموا الخروف؟ كيفاه نقيموا؟ كيفاه ديروا له سومه؟ السومه تاعو على السوق. طلبوا عرض. دوك انت par exemple انا جبت الخروف تاعي، انا شكون اللي يساومني؟ يساومني عواد سوق، هو الصح. على السومه تاع السوق هو اللي على بالو بيه. شكون اللي على بالو بالسوق؟ عواد سوق هو اللي على بالو، هو اللي على بالو. والتعب تاعو خليها لربي برك، خليها بيني وبين ربي سبحانه هذيك. mais باه كون دوك انا par exemple عواد سوق هو الصح في السوق، ما تقولي لا سمسار لا والو. السمسار وين السمسار؟ السمسار كي يشري مال ما يمدش عليه صوارد ويدي الفايدة اللي في جيبو. دوك انا شكون اللي راه يساوم فيا؟ عواد سوق ونبيع له جملة. واحد ما يعرفش السوق مرة، ما يعرفش المخلوق كبير. حتى لوين؟ 5 12 مين حتى لوين اليوم؟ كاين ها من 5 ونص صغير، هذا 5 ونص يلحق حتى 5 ونص يتباع. كاين حتى ل 12 كبير ويجي étape par étape، كل واحد وسومته. ليه؟ واش راك تشوف فيه ملي يزيد يهبط ولا يزيد؟ والله غير بربي ان شاء الله يزيد يطلع. ليه؟ يا يزيد يطلع. دوك الطلبات تاع الخروف ما كانش، دوك malgré يدخلوا ذاك ويتذبح الكل. رايح للموس، رايح للموس هذاك، والشعب راهم يهبلوا فيه منه من منه من. ليه؟ حنا رانا خاوه في بعضنا. اللي رايح للموس يعاون شوية. اللي كان فيكم يبيع للجزار هاو ينقص هذاك تاع اللحمة وباين spécial. mais هذا ومازال يكبر ويرتاح، هذا مازال دوك يزيد يعلف ويزيد قد ياكل لك من شهرين هذه قد ياكل حتى 600,000 700 ياكلها. خلي التعب تاعو ب5 ونص وزيدوا ال 500 هذه قدها ولا 6 ملايين، والفايده تاعك تدير 500 قدها تبيعوا 7 ملايين 6 ونص. هذاك هو واش ان شاء الله ربي يجازينا ويقدرنا والحمد لله. وحنا نطلبوا حاجة باك، ماشي نطلبوا الخروف، نحوسوا على الدولة تعاون الموال في الماكلة. راني البارح شريت قنطار ب 820 الخرفين اللي مازالوا. ها ايه دوك المشكل ما فيه اسمه، انا العصا والخدمة نقدر نخدم نشمر على ذراعي. والهضره انا نطلب حاجة برك، الهضرة الزايدة والناقصه للشعب اللي ما يعرفش للمال يحكم فمه برك، حاجة ما تعرف لهاش للمال. ارواح بات معايا ليلة والله الله يسمع في الخمسة ها تولي الرجالة.